شاورما الخلاني، مستعدين لكافة المناسبات والاعراس. عندنا صاجيه ام الالف، وعندنا ام الالف ونص، وعندنا ام 3000. وخاف انت مسويها بالقاعه وتستحي، تعال عيني، ايش عندنا عيوني؟ شنو اليوم وش عندنا استاذي؟ عندنا طبق، خاف تستحي من عمتك، تستحي من حبايب العروس. هنا طبق، وش عندنا هنا؟ خاف الوضعية منتهية عندك. عندنا صاجيه ام الالف، وعندنا ام الالف ونص، وعندنا ام 3000، يعني تتونس وكله كاهي. شوف الكاهي، شوف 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 شوف، كاهي ومو كاهي. حظ بخت، باوع حظ بخت. تريد تجهز عرسك منين؟ من الخلاني. منين؟ من الخلاني. منين يا شباب؟ من الخلاني. صفقة. اهلا اهلا. هلا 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 هلا. هلا. هلا ام هلا. حلويات. حلويات بويا، حلويات. شنو هاي؟ كاهي بويا، كاهي كاهي كاهي. هذا وين العدة؟ عريس علينا، حتى علينا الهوسات، كل شيء علينا. لا تجيب مطرب ولا تجيب كل شيء. لفه وتونس. يا مطعم الخلاني كلك لفه وتونس، يا مطعم الخلاني. اكشخ بالطماطي او الخس كله حني او الصمون كاهي، يا مطعم الخلاني كلك لفه وتونس، يا مطعم الخلاني. كل شيء موجود، حتى نجي نجيب الحبايب العروس بالكوستر ونجي، ما عندنا مشكلة. عيوني لكم يا حبايب القلب.